اهلا وسهلا مرحبا. هات لي رقم الهاتف. 06 06 73 73 07 07 16 16 70. 70. وش فيها سبيقه حبيبي حبيبي؟ فيها froid. فيها froid، هذا côté كاع froid، فيه هذاك الباسينه froid، فيه هنا واحد الناقره تاع froid، الداخل خيرات ربي. السبيقه فيها منه. فيها فوق الروضة من واحد 30 سنتيم. قال لكم فوق الروضة وفي نتاع هذيك. هذا مكان موتور باطا و suspension. وش قال لكم؟ موتور باطا و suspension وصلت النبي. هات ورها. افتح، الله يفتح عليك يا خيرك يا رب. هذه تاع خدمه، هذا وجه تاع ربح هذا. هذا تاع سنة وصلني يا سنه، راه عندي صوالح سنة وانا ما عندناش. هذه رايحة للخدمه. الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. والو، افتح capot، افتح capot. شحال ماشي؟ ماشي 500. تو فتحته من داخل، فتحته. ايه. لكم موتور السيدي مازال ما تفتحش. كلش ما شاء الله. كلش ما شاء الله. قال لكم عيطوا لي عليها، مرحبا بكم. راه هنا في عين وسارة ولا وراك ساكن؟ قال لكم راني في عين وسارة ولاية الجلفه. هاي قال لكم موتور ما ينقص ما يفور ما يسخن ما يزيد ما ينقص ما هو فيها l'assistée براد. لا براد l'assistée. فيها شوفاج. قال لكم فيها شوفاج برك. ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.